السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع الحلقة الأخيرة من فصول قصة يلا بينا. خد بطاره وطفى ناره وخلص على كل اللي غاروا منه وغاروا في داهية. الكاتب ألكسندر ديوما في بداية هذا الفصل بينقلك شعوريا، وخلي بالك يا اسلام انه دلوقتي بقى في اسئلة عن الستايل بتاع الكاتب. الطلبة مش واخدة على الكلام. ستايل بتاع الكاتب بيقول لك ازاي يستخدم اللغة في ان هو ينقلك شعوريا من كذا. ما كانش في الكلام ده قبل كده. فالشابتر اللي فات فيه طحن، في مردغانة حاصلة، في صح؟ ناس بتقطع شرايينها وناس بتنتحر وناس بتضرب نار وناس شوت من سيلف زي فرناند، مش كده؟ بدأ يدي لك شوية كده، بيقول لك بقى ايه كده؟ The storm had ended. خمدت العاصفة. الكلام والقيل والقال والرومرز والكلام والشائعات والحواديت اللي في باريس silent. الانيمز were destroyed. الأعداء دمروا. اسمع التعبير اللي جاي ده. Their power and pride reduced to dust. dust يعني ايه؟ تراب. تخيل حاجة كده بتنهار وتقل تقل تقل لغاية ما تبقى تراب. يبقى التعبير ده الباور، القوة والسلطان بتاعهم، والبرايد الكبرياء، انهار اصبح رماد، فاصبح داست يعني تراب. ده كنايه عن الايه؟ الانهيار. يعني مش هنقعد نترجمها كلمه كلمه زي ما قلنا. يبقى ده بيحقق فيكتوري ولا لا؟ الفي بتاعت الفيكتوري ده بيحقق انتصار ولا لا؟ معانا كلمه جديده للانتصار النهارده، كلمه ترايمف، بس في اخرها مش اف، فون، بي اتش، واول النقطه ترايمف. ترايمف يعني انتصار، فيكتوري يعني هي المرادف لفيكتوري، انتصار ده. فبدأ يحس بايه؟ راحه خالص. ما حسش بالراحه خالص، ودي الصدمه. الله، ده انا التارجت بتاعي ان انا انتقم عشان ايه؟ عشان ارتاح واحس بالبيس. ولا بيس. وسماه empty victory، يعني انتصار فارغ. محققليش اللي انا عاوزه، محققش التارجت، ما وصلتش للانر بيس، السلام الداخلي اللي كان نفسي فيه، ما تحررتش، ما وصلتش للفريدم، لسه مقيد، لسه مكبل، تشيند. قعد في بيته اللكجيريوس هاوس، اللي هو البيت الفخم الفارغ اللي كان فيه وركس اوف ارت وفيه كاربتس مش عارف ايه وفيه جولز وجيمز. عارف الجيم اللي انت بتروح بتاع عشية وحش؟ مش هو ده. تانية جي واي ام، انما كلمة النهاردة جي اي ام، زي كتاب جيم. تعرف جيم يعني ايه؟ جوهرة. احنا كفود بلوجرز في ايجيبت، مش في مصر، تسمع يقول لك ايه؟ النهارده يا جماعه هنكلمكم عن مطعم ده هيدن جيم بجد. يعني ايه؟ جوهرة مخفية. وكأنها عاوزه تقول ايه؟ المطعم ده حاجه جامده قوي بس محدش عارف عنه حاجه. اكله حلو بجد، لايك فطار كامل ما يكلفكش 2000 جنيه، فاهم؟ وجيب لك جلطه وتمشي. فجيم معناها ايه؟ جوهره. فهو قاعد luxurious هاوس بتاعه وحواليه الجيمز، حواليه الجولز، حواليه الروبيز. فاكر روبي؟ الياقوت الاحمر، الاميرالدز، الزمرد، الحاجات دي كلها. حاسس بايه؟ ولا حاجه. الحاجات دي لايفلس يعني ايه؟ عديمة الحياة، صماء لا تنطق ولا تحقق لي السعاده. ما وصلتش اللي انا عاوزه. وتهجم هنا الميموريز، ذكريات الماضي. his father، فين ابويا الراجل الطيب؟ مرسيدس، فين الحب اللي كان؟ وحشوني، وانا كمان وحشني ادموند.
ادموند الانسان، ادموند البور سيلر اللي الدريمز بتاعته كانت سيمبل، اللي ما بيحملش اي هيترد ولا ضغينه ولا كراهيه لحد، كله تسامح وحب. انا وحشني ادموند. في لحظه مناجاه مع نفسه he whispered to himself، همس لنفسه متسائلا، اسمع: have I killed that man؟ هل انا قتلت الراجل الطيب ده بتاع زمان؟ مين الراجل الطيب؟ هو بيقول على هو. هل انا قتلتني؟ هل انا كنت السبب؟ الريفنج brought no peace. الطار اللي انا خدته ما حققليش السلام، ما وفرليش الراحه. لازم نروح ندور على السلام وعلى الراحه. هندور عليها فين؟ عند مرسيدس. last visit، الزياره الاخيره. farewell visit، زياره الوداع. farewell معناها الوداع. مرسيدس دلوقتي يا صاحبي عايشه في بيت سيمبل، بسيط، مودست، متواضع، باي ذا سي. باي ذا سي يعني نير ذا سي. عايشه مع مين؟ اسمه ايه؟ ألبرت. ألبرت لونجلي بالانجليزي، ألبير لو فرنسي، ألبرت بالعربي. ابنها ألبير. عايشه هاديه، عايشه هاديه في بيت جنب البحر. دخل عليها ادموند الحب القديم. حوار مؤثر في اللقاء الاخير بينهم. اسمع، قالت له: انا حفظت النص. You still carry the man that I once loved. ادموند، انت لسه جواك الراجل اللي انا حبيته في يوم من الايام. فرح. قالت له: بس اتدفن. but buried يعني ايه؟ كان سخن، يعني اتدفن. underneath او beneath anger يعني ايه؟ الغضب. دفن تحت الغضب. انت دافن نفسك في الغضب. خلي بالك، ده كلام حد محب. والشخص those who love you، الناس اللي بيحبوك بيدوك نصيحة صادقة، بيكونوا عارفينك فاهمينك. قال لها: I have punished the people who betrayed me. انتي بتلوميني؟ ده انا عاقبت الناس اللي خانوني. لو عاوز يقول لها يعني ده اللي خانوني دول خدوكي حتى مني، ده انا كنت بعاقبهم. but I found no peace. ما شافتش غليلي وما لقيتش السلام. قالت له: تشتري مني؟ قال لها تشتري مني؟ قالت له: بيع. ولا العكس؟ بالعكس. قالت له: تشتري مني؟ قال لها: بيعي. let go. عارف let's go؟ لا، في let go of hatred. حرر نفسك من الكراهية. البني آدم اللي بيحبك عارفك. فمعرفتها القديمة بإدموند، حبها الأول، عارفة إن مش المجوهرات اللي تبسطه، وعارفة إنه الشخص اللي ما يطقش يظلم وما يطقش يعيش وهو كاره. ما هو في ناس، واحد ممكن يظلم طوب الأرض وينام تسمع صوت شخير ويجيب آخر شرق آسيا. في ولا لأ؟ في حد ما يطقش يزعل، مش يظلم حد، مش كده؟ فبتقول له: أنت مش هتعرف تعيش. مش هتعرف تعيش وفي inner peace طول ما أنت بتحمل الكراهية. فقالت له: يا ابن الناس، اشتري مني، أنا عارفاك أكتر من نفسك. سأل الأيام اللي فاتت. let go of hatred. حرر نفسك من الكراهية. revenge brings no peace. الغضب مش هيجيب سلام. ما بيجيبش سلام. الforgiveness والmercy، الرحمة
هي اللي هتجيب لك السلام الداخلي. عيش بالحب وعيش بالسلام وعيش بالفورجيفنس، بالتسامح. وقالت له جمله بقى ايه نمشي فيها سنين. يا سلام. You cannot bring back the past. ما نقدرش نرجع الماضي. but you can choose the future. لكن نقدر نختار المستقبل. ايه الكلام ده؟ ده الكلام ده هيجيبه لك ويقول لك هل تتفق معاه؟ هتقول له ما اعرفش لان انا مش فاهم. اتفق ازاي وانا مش فاهم؟ طيب. كنا بنتكلم في البودكاست عن جلد الذات، فاكر؟ الانسان اللي عاوز ينجح في حياته بدون عقد لازم يكون باصص ورا ولا قدام؟ قدام. لانه مش هيقدر يغير اللي كان. يعني انت خدت قرار غلط، هتعرف تغيره؟ خلصت. فبتقول له you can't bring back the the past. طيب وما تبصش ورا خالص؟ لا، تبص عشان تتعلم مش عشان تجلد نفسك. you can't bring back the past. كأنها بتقول له افتح صفحة جديدة. you can't choose the future. فالكلام بيحمل حاجتين عشان اقول لك هل انت تتفق ان انت you can't bring back the past؟ absolutely، دي واقع. يعني you have already done and you have already decided something, you cannot change it, you cannot remove it. وفي نفس الوقت مش مطلوب منك ان انت تقعد ايه to punish yourself, to kill yourself over bad decisions او اي حاجه مش موفقه انت عملتها. ما تقعدش بقى تموت نفسك عشان ان انت انتقمت وعشان ان انت عملته وان انت فاهم. you cannot choose from. وانا بقى قراتها كمان بحته تانية كمان من زاويه تانية، معلش يعني ده تلميح ان احنا مش هينفع نرجع. والله اعلم يعني، انا شفتها كده. خلاص عايزنا نرجع زي زمان، قول للزمان ارجع. نعرف نرجع زمان؟ قالت له يو كانت برينج. مش في مستقبلك. الكسر عمره ما يتصلح. مش مرسيدس بتاع زمان، مش هينفع. كل ده بقى ومين بيتفرج؟ ألبرت. ماما بتحب. راح ادموند باصص له قال له ألبرت take this. دي ثروة أبوك يا ابني، أبوك فرناند الله يرحمه ويغفر له ويسامحه، مات منتحر شد. فقال له يوز ات، اوعدني تستخدمها with courage and honesty. اوعدني انك تستخدمها بشجاعة وبأمانة. اوعد يا. قال له اوعدك يا انكل. he swore، اقسم. فاكر swear يقسم؟ he swore to use it with courage and honesty. سلموا ثروة ابوه اللي هو كان حط ايده عليها لما كان بينتقم من ابوه. بس ده كان رد فعل مرسيدس. silent tears. قالت له thank you من خلال silent tears، دموع العرفان والتقدير. شكرا يا ادموند انك رجعت لنا الثروة، شكرا على كل حاجة، شكرا انك جيت. امشي. مشي. بدأ ينفذ الوصيتين بتوعها. النصيحة الأولى إنك تعيش بالميرسي وبالفورجيفنس، بالرحمة وبالتسامح وباللاف، عشان أنت ده اللي هيبسطك. أنت ده اللي هيبسطك، أنا عارفك. النصيحة التانية تشوز يور فيوتشر. ابدأ ابني حياة جديدة، صح؟ وانساني. مشي. قال لك بقى فين بقى الحب؟ فالنتاين. بنت مين؟ بنت الكلب فيلفورد، مراته الاولى الرويال، فاكر؟ وهو ليه واحده عندها، مش كده؟ he saved her from poison، انقذها من السم. وراح جاب ماكسيميليان ابن مين؟ مسيو موريل. وليه واحده ان هو saved them from despair، انقذه من اليأس. اليأس اللي كان هيخليه يموت نفسه، مش كده؟ ليه واحده برضه. عشان كده الشاعر بيقول ايه؟ له اياد علي سابغه اعد منها ولا اعددها. استخرج مجاز مرسل. له اياد، علاقته لايه؟ جزئيه.
ودي كنايه عن ان انت اكرمتني في حاجه. لك اياد عندي، كان العرب يقول لك كده، وله اياد اعرب اياد. وابتدى مؤخر بعد شبه الجمل بس مرفوع بضمه مقدره، يبقى سابغه هي النعت بتاعه، تبقى سابغه. طيب فانت ليك ايادي علينا اصلا، بس هم دول الحاجه المنوره اللي كانت في حياته في وسط الطحن اللي كان بيحصل ده، صح ولا لا؟ خدهم، حب يعمل لهم ايه؟ مفاجاه. تعالى يا ولد، تعالى يا ماكسيميليان، هات فالنتاين وتعالى غموا عينيكم. وخدهم على جزيره ايه؟ مونت كريستو. على جزيره مونت كريستو، على جزيره مونت كريستو اللي حيث فيها الكنز، فورشن والتريجر. طبعا هو كان عامل بقى جاردنز وفي حاجات قصص هناك لما كان جايب الناس اللي هم وقف الاثنين اللي هم عارفين انتوا اللي خيركم عليا مش انا اللي خير عليكم. You were the light that saved me from darkness. شوف الكلام، كنتوا انتوا النور في وسط كل الضلمه دي، كنتوا انتوا النور اللي انقذني من الظلام. Through your love، بسبب حبكم ومن خلال حبكم لبعض والعلاقه الطاهره الجميله دي في وسط كل الكره اللي احنا كنا عايشينه، صح؟ I learned، اتعلمت ان الميرسي is greater than revenge. الرحمة اعظم من الانتقام. Money without love has no meaning. ده وجهة نظره هو مش وجهة نظر انا. بيقول لهم الفلوس من غير حب ملهاش معنى. يعني هو عاوز يقول ايه؟ جوهرة اهي بالنسبة لي مفيش حب، فهي ايه؟ جوهرة. طب لو الجوهرة دي واحد بيحب واحدة وراح اداله وفرحها بقى ليها معنى. ده وجهة نظره هو، انا ماليش دعوة. عاوز وجهة نظر انا العكس، الحب من غير ماني has no meaning. احنا هنتعشى بالليل قصيدة شعرية ولا عاوزين شعرية من اللي بجد؟ طب والحتة التانية، طب الجوهرة تديلها لواحدة بتحبك بعدين هي اللي تبيعك بعد كده انت تاخد الجوهرة تبيعها، انما هتديها لواحدة بتحبك هي اللي تبيعك، فانما خسرانة يا بيه. في امتحان اوعى تعبر عن ارائك الشخصية لان انا عارفها كويس. يقول لك ايه رايك في ان الماني من غير حب ملوش معنى؟ قول له لا ما انت عاوز ايه؟ ملوش معنى. جاوب دايما بالحاجه الاتيتيود اللي هو الاخلاقي. لما يقول لك دو يو ثينك ما تعيش اللحظه وتفكر ان هو عاوز رايك بجد، لان رايك بجد هيبقى محبط مش هينفع. يقول لك الفلوس كل حاجه، قول له لا طبعا انتوا قلتوا لنا كده، هي مش كل حاجه. طيب وعشان الفلوس من غير حب ملهاش معنى، انا عندي الفلوس، انتوا عندكم الحب، انتوا ما تعرفوش تدينوا الحب لكن انا اقدر اديكم الفلوس. الجزيره دي كلها بتاعتكم. This fortune is yours. Use it. Love each other. Wait and hope. عيشوا، تفائلوا، عيشوا المستقبل، حبوا بعض يا ولاد. وانا اروح احب بقى، لانها قالت له تشوز يور فيوتشر وابني حياه جديده. هيبني حاجه جديده. راح جايب اليخت بتاعه. الطلبه بقى يقول لك مش ودي لها كل حاجه، ما هو اكيد يا جماعه مش هيقلع هدومه وهو ماشي يعني. ده هو لو خد روبي واحده من الحاجه دي يعني انت واخد بالك، بس هو ساب لهم صرف. خد اليوت اللي هو اليخت وخد معاه بقى الحب الجديد. في حب جديد، ما هي اللي قالت هايدي. حبه الجديد مين؟ هايدي دي بنت علي باشا. لا نرجع بقى بالذاكره. علي باشا ده كان الكوماندر بتاع فرناند، كان القائد بتاعه. وفرناند عمل ايه؟ قتله. لا خانه، سلمه للاعداء، صح؟ لما سلمه للاعداء مين اللي كشف الخطه؟ ادموند. طب لو كان ادموند ما كشفش الخطه كان زمان الاعداء خدوه عبد، لان كان ايامها كان في سليفري. سليف يعني عبد، رقيق، عارف رقيق؟ فكان هيتاثر هو وبنته هايجي. فكده برضه هو له اياد على مين؟ على علي باشا وبنته، او على بنته واللي خلفها. حبته. You saved me and my father from slavery. واضح انها كانت حاضره المشهد بتاعه هو ومرسيدس. انت كبرت في نظري. ركب معاه اليوت.
طبعا في القصه الاساسيه الماستر اللي انا قلت للطلبه ما حدش يتفرج عليها عشان يعني في تفاصيل جامده في العلاقه دي. في القصه بتاعتكم جايه في سطر يعني علاقته هايدي ظهرت فجاه، يعني لك راحت راكبه اليخت راح راكب اليخت مع هايدي. مين يا ابني هايدي دي؟ ما ظهرتش خالص. وبعدين بقى ايه، العلاقه خلصت في دقيقتين. بيقول لها ايه، تيجي تعيشي معايا؟ قالت له اه بس. بس لكن هي في القصه الاساسيه يعني هو طوى احداث جامده جدا في الموضوع ده. يلا نعيش مع بعض، يلا نشوف احنا كمان، يلا. اقرا. برايد. لما اتك على شفافك عشان تجيب هوا، عشان تبقى برايد، مش برايد التانية عروسه، انما ده الكبرياء. الكبرياء. His enemies were destroyed with their power and pride reduced to dust. فاكر؟ الصفة منها proud. take pride in يعني يفخر بحاجة، وهي is proud يعني فخور أو عنده كبرياء. كلام على مين؟ أعداء إدموند. أعداء إدموند بالظبط كده. والتعبير إن ضعفت قوتهم واختفى كبرياؤهم، اللي هو reduced to dust، ده معناه إن هو راح في الشعور. اقرا. triumph بالظبط. triumph هو السعادة، الفخر. ده الفيكتوري. فيكتوري اللي هو ايه؟ الانتصار. تقول لك he felt no triumph in his heart. برغم ان هو انتصر ما حسش بانتصار من جوه قلبه. انتصار خاوي وفارغ. luxurious in his luxurious house. في بيته فارغ. الفارغ. وخدنا الكلمة دي قبل كده في المنهج. جيم. الجوهرة والجولد والوركس اوف ارت. شايف ورك هنا مجموعة لانها اعمال فنية. لايفلس. كلها سيمد لايفلس، بلا حياة. لا حياة. عكسها لايفلي او فيفيد. خدنا في المنهج فيفيد. فيرويل. تنسوها دي. العدل. وداع. الوداع. الجمله دي من بره الستوري، بس حطينا اصل هي جايه في الستوري عنوان اصلا، يعني مفيش حد بيقول فيرويل، ده مثال خارجي. از ذس فيرويل؟ هل ده هو الوداع ولا احنا هنشوف بعض تاني؟ هي كلمه ما حدش قال لحد كده في الستوري، فاهم؟ هو مين؟ من القائل؟ مرسيدس. الانسان اللي انا حبيته وانس هنا طبعا تبقى ظرف، كانها ظرف زمان في يوم من الايام يعني، فاهم؟ بنيث اشيلها واحط ايه؟ بنيث انجر يعني underneath او under او below او كده. chained مقيد ومكبل. انا عاقبت الناس اللي خانوني لكن I don't feel free. instead هنا ظرف بدلا من ذلك I feel more chained than ever. يعني انا النهارده مقيد اكتر من اي فتره في حياتي فاتت، فاهم؟ بالعكس يعني مكبل او مقيد، مغلول، مش كده؟ مغلول اليدين. let go of hatred. نصيحه مين؟ مرسيدس. يعني اطلق الكراهيه. يعني release yourself. لا يعني let go يعني حرر نفسك. release yourself من بدل ما يقول she said قال she urged. فقال urge يعني يحث او يحض، لان النصيحه فيها حث وحض، فاهم؟ فورشن يعني ايه؟ فورشن شعر؟ لا، فورشن ليها معنى الثروه وليها معنى حظ. عارف انت الحظ؟ اللي منها fortunately يعني لحسن الحظ، و unfortunately يعني للاسف او لسوء الحظ. وفي فورشن ثروه بقى، اداله الفورشن اوف هيز فاذر اللي هو طبعا هيز فاذر كلمتين بس لزقوا في بعض ما اعرفش ليه. فورشن اوف هيز فاذر اللي هو فرناند. هيز هنا عايد على مين؟ ألبرت بالظبط. swear swore يقسم. أقسم إنه يعيش بالشجاعة ويعيش بالhonesty. poison. أنقذ مين؟ فالنتاين من السم، والتاني من الديسبير. ديسبير اللي هو إيه؟ يأس. disappointment. reveal عكسها conceal.
revealed the truth. يظهر بالظبط، يكشف، عكسها كونسيل اللي البنات بيحطوا كونسيلر، يخفي، قلناها كتير. ممكن ريفيل تبقى uncover يكشف. من القائل؟ ادموند بيقول فالنتاين احنا بقى لما ناخد القصه، لما نكون خدنا القصه كلها ونفكر فيها، ممكن نقول بيقول الكلام ده للمرسيدس. يعني لو انا بجيبها كده اجتهادي يعني. كنتما النور، بص بقى كاتبين في المذكره غلط، اللذاني، لا المفروض كنتما النور الذي. يبقوا صلحوها في المذكره يا شباب. الذي انقذني من الظلام. ميرسي الرحمه. قال لهم من خلال حبكم، ثرو هنا حرف جر بريبوزيشن، اتعلمت ان الرحمه اعظم بكتير من الانتقام والثأر. ريفنج هو انتقام. طب اما اقول خدت بطاري من جاري عشان اطفي ناري، ترجم. I took revenge of ولا from؟ from. on. I took revenge on my neighbor. حرف جر غير منطقي، فاهم؟ I take revenge on my neighbor for killing my wife مثلا. for سبب الانتقام for، لكن ينتقم من حرف الجر on مع انها من. من القائل؟ ادموند. من المتقال له؟ ماكسيميليان. اللافرز، العصافير اللي بيحبوا بعض. الريفنج brings no peace. ما هو الجولد ملوش معنى من غير الحب، فبالتالي خد القرار ان اللي معاهم الحب اديلهم الايه؟ الماني، صح؟ بص بقى التعبير ده بيقول لك، هو بيوصف بقى وهم راكبين ماشيين بقى راجعين، قال لك الاشرعه امسكت بالرياح. الشراع بيمسك، يبقى ده بيرسونيفيكيشن، صح؟ بيعمل حاجه البشر هم اللي بيعملوه، بس المقصود بقى ان امتلأت الاشرعه بالرياح. الشراع ماسك الريح جواه، قابض عليه. سليفري، انقذ مين من السليفري؟ علي باشا وبنت باشا، هاي جي. ايش يا وحش؟ اشز. سمعتها غشتها. ايش يعني ايه بقى؟ طفي سجاير. طفي سجاير، هي رماد بتاع اي حاجه، الرماد بتاع اي حاجه. طب فاكر بقى الطفايه اسمها ايه؟ عشان كده حتى حاجه اسمها فولكانيك اش، اللي هو الغبار البركاني او الرماد البركاني. تري يعني صينيه، فهي اسمها اش تري، اللي هي الطفايه. لو انت في مطعم وحاجه عاوز تطلب طفايه يبقى اش تري. انما الطفايه بتاعت الحريق اسمها اكستنجويشر. عارف ديستنجويش، اكستنجويش يطفئ اصلا، فاكستنجويشر دي الطفايه بتاعت الحريق. بص بقى بيوصف بقى، بيقول لك ايه؟ زي sailed away leaving behind the prisons، سابوا وراهم السجن بتاع الماضي، سابوا وراهم حطام باريس، سابوا وراهم رماد الانتقام، وكان الانتقام ده كان نار واتطفت. فاهم يعني ايه رماد الانتقام؟ كانها كانت حاجه والعه واتطفت خلاص، فبقى سابت ايه؟ سابت اش. هورايزن خدناه في المنهج، الافق هو ابعد نقطه عينك بتجيبها. شوف بقى، هو عاوز يسيبك في حاله نفسيه من الايه؟ من المستقبل. حلو بقى، المستقبل حلو. فبيقول لك ايه؟ ذا سان روز اون ذا هورايزن. احنا لسه متكلمين عن الشعر. اشرقت الشمس اون ذا هورايزن، اون ذا هورايزن، في الافاق، والبرايت اند فول اوف بروميس. خلاص انت بقى طالع بحاله كده من الهوب والاوبتيميزم، التفاؤل والفرحه والسعاده والجوي وكده، وعاوز تزغرط، صح؟ ديكيد، لا عقد، اللي هو 10 سنين، عقد ده. بقول لك for the first time in decades، لأول مرة من عشرات السنين حس ان هو truly free بجد، صح؟ The storm had passed. Paris no longer whispered about the mysterious Count of Monte Cristo. His enemies were destroyed, their power and pride reduced to dust. Yet Edmond Dantes felt no triumph in his heart. ما حسش بترايمف حقيقي، يعني انتصار حقيقي في قلبه. In his luxurious house, Edmond sat alone. Around him were treasures collected from across the world, gems, gold,
works of art, yet all seemed lifeless. إلا أنها كلها بتبدو لايفلس، يعني بلا حياة. He thought of his father, of Mercedes, of the sailor he once was. Have I killed that man forever? He whispered to himself. هل أنا قتلت الراجل الطيب اللي كان جوايا ده؟ One morning, Edmund visited Mercedes one last time. She now lived quietly in a small house by the sea with her son. باي ذا سي يعني نير ذا سي. عارف لو شلت ازاي؟ باي سي وي ترافلد باي سي، عبر البحر أو بحرا. You still carry the man I once loved, but he is buried beneath anger. I have punished those who betrayed me, but I do not feel free. Instead, I feel more chained than ever. بالرغم ان انا عاقبت ما وصلتش اللي انا عاوزه. Let go of hatred. You cannot bring back the past, but you can still choose the future. تقدرش ترجع الماضي بس تقدر تختار المستقبل. Before leaving, Edmund gave Albert the fortune of his father, Fernand. فورتون ثروة. Use it to build a new life. دي الثروة يا جماعة. عم رضا بيرازي فينا والله. دي الثروة تقريبا، دي فيها رقم التليفون اللي هيكلمه عشان يدي الثروة تقريبا، او فيها العقد مع تنازل ولا اي حاجة قرف جدا. I swear to live with courage and honesty. بس كده. ما هي دي مكتوبة جملة اهي. مرسيدس Thank you Edmund with silent tears. كان الشكر والعرفان على شكل سايلنت تيرز. بس عم رضا كان بيجود بقى ليه؟ لانه في القصه الكاتب هو اللي بيقول البرت سوور، فهو هنا جايب البرت هو اللي بيتكلم، فمفيش كوتيشن لالبرت يعني. تجويد من عم رضا. Edmund's last act of kindness was for Maximilian Morel and Valentine Villefort. He had saved them both, Valentine from poison, Maximilian from despair. He brought them to his island home, Monte Cristo itself. There, in the gardens filled with sunlight, he revealed the truth. كشف الحقيقة. You were the light that saved me from darkness. Through your love, I have learned that mercy is greater than revenge. The fortune of Monte Cristo will be yours. Gold has no meaning without love, and revenge brings no peace. Only freedom remains. Wait and hope. Edmund boarded his ship, the yacht of Monte Cristo. With him was Haidi, the daughter of Ali Pasha, whom he had once saved from slavery. Slavery. طب تاني كلمة boarded. boarded the ship. طلع السفينة. يصعد مركب أو سفينة أو يستقل يعني. Heyday, I have nothing left but you. Will you walk with me into this new life? Forever. كلمتين ونص. but you يعني مفيش غيرك. فبط هنا مش ولكن، بط هنا حرف جر بمعنى سوى، يعني ممكن اشيلها واحط apart from، او اشيلها واحط except او except for. زي ما نقول there is no God but Allah، يعني لا اله الا الله، يعني هي ده اسلوب باستثناء هناك. Together they sailed away, leaving behind the prisons of the past, the ruins of Paris, and the ashes of revenge. Ashes of revenge. رماد الانتقام. The sun rose on the horizon, bright and full of promise. For the first time in decades, Edmond Dantes felt truly free. الله. وبرضه هتشتاقوا للرخم اللي قدام. How do you feel after defeating your enemies? And what does this reveal about your character? ايه شعوره بعد هزيمة الأعداء؟ هل حس بفيكتوري؟ ما حسش بريل ترايمف. Although my enemies have been destroyed, I feel no joy. This shows that revenge alone cannot bring happiness. دي أسئلة امتحانات بقى. الطار في الآخر بقى اكتشفنا إن الطار لوحده ما بيجلبش السلام الداخلي. Describe your house and its atmosphere. طبعا البيت بقى قلنا luxurious ومليان جولز
طب وازاي ده بيرفلكت يور ايموشنال ستيت؟ هل هو حاسس بفرحه بالحاجات دي؟ لا، شايف ان الحاجات دي لايفلس، فبالتالي مش حاسس بانر بيس ولا بهابينس ولا بجوي ولا كده، صح؟ My house is luxurious and filled with treasures from around the world, including gems, gold, and works of art. However, despite this wealth, the house feels lifeless. This reflects my internal emptiness and the idea that material wealth cannot replace emotional fulfillment or personal peace. material wealth يعني الثروه اللي هي الماديه، ما تقدرش تعوض بقى الايه البيرسونال بيس. How does Mercedes describe you when you visit her? And what message does she convey? هي وصفته بايه؟ انه الانسان اللي بتحبه لسه موجود. لكن بيرد. مدفون تحت. طيب ايه المسج اللي عاوزه توصلها له؟ اللي ان انت ليت جو اوف هيتريد، ما تعيش بقى في الكراهيه والغضب، لان عمرك ما هتتبسط، صح؟ الانسان الماضي يشوف المستقبل. بالظبط. Mercedes tells me that love still exists inside me, but it is hidden by anger. She encourages me to let go of hatred and choose hope and forgiveness for the future. Why do you describe your victory as an empty victory? ليه بيوصف بقى الانتصار ان هو انتصار فاضي؟ لانه ما حققلوش البيس، ما حصلوش السلام اللي هو عاوزه اصلا، يبقى ما خلاص يبقى زي قلته او قلته احسن. Because although my enemies are destroyed, I feel no happiness or relief. How do your memories of your father and Mercedes influence your emotional state? انفلونس معناها افكت بالايه، معناها يؤثر على، ما تاخدش عارف جر. ازاي بقى الذكريات دي؟ الذكريات دي رجعته لورا وكان مشتاق للشخصيات دي، للقديم كله. Remembering my father and Mercedes brings back my innocent past and makes me feel loss and regret. As it contrasts with the lone. ايوه يعني هو مش كده، هو مش كده، فعمره ما يحس بسعاده، عمره ما يحس بانبساط.